وننتقل إلى قطاع وزارة التربية الوطنية والتكوين المهني والتعليم العالي والبحث العلمي بسؤال شفوي حول الدخول المدرسي برسم السنة 2017 و 2018 للمستشارين المحترمين السادة أعضاء مجموعة الكونفدرالية الديمقراطية للشغل. تفضل السيد المستشار لوضع السؤال. شكرا سيد الرئيس. بمناسبة الدخول المدرسي سيد الوزير نسائلكم حول الإجراءات التي اتخذتها وزارتكم خاصة ونحن نتفق على أن أسرة التعليم نساء ورجال التعليم هم الفاعل الأساسي والرئيسي في أي إصلاح. أمام الاستياء من الحركة الانتقالية ديال عموم هذا الجسم اللي عنده دور أساسي نسائلكم ما هي الإجراءات التي تتخذونها في شكرا سيد المستشار. الكلمة لكم سيد الوزير. إلا سمحتوا لي غنبدا بالشق الثاني. هذا الاستياء ديال رجال التعليم أنا كنتفهمو، ولكن غير اون بريسيزيون. لأول مرة في التاريخ ديال الحركة الانتقالية أكثر من 23,000 أستاذ غادي يتحول. في الماضي كانت 7,000 8,000 حتى شي واحد ما كان كيهضر. دابا اللي ولات 23,000 من طبيعة الحال كاين شي وحدين اللي ربما مازال. ثانيا اللي بغيت نقول هو ان الحركه الانتقاليه راه مازال مفتوحه. هذيك الحركه المحليه اللي كنتكلموا عليها راه مازال جايه. احنا فضلنا وهذا كنتحمل فيه المسؤوليه. انا قلت احسن واخا هذا 20,000 ولا 23,000 قلت نعطيو الاسبقيه للناس اللي ساكنين بعاد باش يتحولوا لاقاليم اللي قرب من الاماكن ديال العائلات ديالهم. فربما هذه مقاربه ما كتعجبش كل شيء، ولكن انا كنتحملها وكندافع عليها. الحركه الانتقاليه ديال المحليه راه مازال جايه، وكنظن خص شويه الصبر تنساليو كل شيء. وحنا كنا على اننا مستعدين. الحالات راه كيشوفوهم هذوك الحالات كلهم اللي فيهم تظلم ولا هذا زعما ما كاين مشكل، زعما ماشي شادين البيبان، راه كل شيء جيد. هذه القضيه الاستياء كنطلب من الاخوان باش ما يبقاوش يهضروا على الاستياء. يمكن عدم الراحه ولا شي حاجه، ولكن الاستياء يعني كلمه كبيره جدا بالنسبه للموضوع. اما فيما يخص الدخول المدرسي المقبل، فيما يخص التحضيرات الماديه والتنظيميه كنظن ما غادي يكون حتى شي مشكل ان شاء الله الدخول المدرسي المقبل، لا فيما يخص سبق ان قلتها، لا فيما يخص الاكتضاد، ولا فيما يخص تاهيل المدارس، ولا فيما يخص التسجيلات الاستباقيه اللي عملناها من قبل الخروج يعني في العطله. والاداريين راهم كيشتغلوا لحد الان، مازال دابا حتى لاخر شهر يوليوز باش يحضروا كل شيء، باش كل شيء يكون موجود. ولكن بالنسبه لي انا هذا الشيء يمكن نقولوا هذه المسائل السهله في التحضير ديال الدخول المدرسي. الاهم بالنسبه لنا هنا هو ملي يكون هذا الشيء كله خص كل شيء يرجع للمعقول والانضباط وهذا باش المنظومه ديالنا يثيقوا فيها، ترجع الثقه ديال المواطنين في هذه المنظومه. وهذا كما قلت هذا من جمله من المسؤوليه ديال رجال التعليم اولا واخيرا، ومن طبيعه الحال المسؤوله ديال الطاقم الاداري. خصنا كلنا نبينوا وجه جديد بالنسبه للدخول المدرسي المقبل باش الناس الثقه ترجع، وان شاء الله كل شيء من بعد غادي يتمشى. ملي غترجع هذه الثقه راه كل شيء غادي يتمشى. شكرا سيد الوزير. الكلمه لكم السيده المستشاره محترمه لتعقيب. شكرا سيدي الرئيس، شكرا سيد الوزير. فبالنسبه لنا ككونفدراليه ديمقراطيه للشغل وضعنا السؤال لأننا نريد من الوزارة أن تهيئ الدخول المدرسي في إطار تفاوض مع النقابات. وعندما نتكلم عن التفاوض هناك مشكل الاكتضاد، هناك مشكل خصاص الأساتذة الذي زال قائما، هناك مشكل البنية التحتية واهترائها، هناك مشكل ديال الجودة ديال التربية والتعليم، وهذا شيء يعرفه العادي والبادي وكل التقارير التي قدمت وأنتم تعرفون ذلك السيد الوزير. لكن السيد الوزير إذا كانت السنة الماضية عرفت هذا الشيء كله 70 في القسم وما أكثر، فالسنة المقبلة ستكون فيها اضطرابات، لأن الحركة الانتقالية رغم العدد الذي قلتموه وهو فعلا عددا كان مرتفعا، إلا أن كانت فيها
يعني طريقه ماشي منظمه. الا كان داك الشيء مدروس راه صعيب، والا كانت ندرت داك الحركه الانتقاليه بطريقه عشوائيه اصعب، لانه السيد الوزير فعلا كاين استياء. السيد الوزير، خاصكم تشوفوا نساء ورجال التعليم الذين قضوا سنوات وسنوات في التربيه والتعليم، وكيشوفوا ناس عاد دخلوا تم الانتقال، ما كاينش الاستحقاقيه، ما كاينش بنا كاينش تكافؤ الفرص، ما كاينش المذكره، ما كاينش اشراك النقابات، مع العلم اننا، واتكلم معك وانا بنت النقابه الوطنيه للتعليم، على ان الحركه الانتقاليه كنا نسهر عليها كنقابات وتسهر عليها الوزاره، واحتراما لشروط ومعايير واستحقاق. كيف السيد الوزير تريدون أن ينجح الدخول المدرسي والأستاذ والأستاذة يشعر بغبن، يشعر بأن الوزارة التي يشتغل فيها لا تضمن له حقوقه وتتعامل بالميز؟ ما فهمناش. انتم الان النقابه الوطنيه للتعليم المنضويه تحت لواء الكونفدراليه الديمقراطيه للشغل دايره وقفات احتجاجيه على مستوى النيابات، واقول لكم السيد الوزير على انه يجب استدعاء النقابات من اجل مراجعه الحركه الانتقاليه، والا سيكون، هذه ماشي تهديد، هذا ماشي تهديد، هذا قراءه للوضع الذي سيكون. شكرا سيدة المستشارة. دخول مدرسي غير موفق. شكرا سيدة المستشارة. الكلمة لكم السيد الوزير فيما تبقى من الوقت. هو الاستحقاق، يعني الترتيب ديال الاستحقاق فيما يخص الحركة الانتقالية الوطنية والجهوية تم احترامه 100%. ما كاينش واحد، لا إلا كاين شي حالات يمكن نشوفوها، ولكن انا المبدا اللي عندي هو هذا، ولا الى هذا الشيء ما طبقش حنا مستعدين نراجعوا هذا الشيء. اذا هذا المبدا واضح، ما غاديش نذكروا عليه. شكرا. ثانيا انا كنظن هذه اللغه ديال التهديدات وداك الشيء كنظن خص نتجاوزوها. شكرا السيد الوزير. هذا هو.